سلام البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكون صحتكم ممتازة كي تلحق لكم هاد la vidéo. صباح النور والسرور عليكم خواتاتي، واذا راكم تشوفوها في المساء نقول لكم مساء النور والسرور عليكم كيف كيف يا خواتاتي. ان شاء الله تكونوا ملاح وتكونوا في اتم يعني الاستعداد انكم تشوفوا هاد la vidéo. ماذا بيا تكملوها للاخر باش تشوفوا واش فيها. كنت حطيت لكم الوصفة تاع هاد la pâtisserie بذوق الليمون، شانتيي ذوق الليمون، وكانت شوفوا من جميع اللي ذاقها عجباتو ما شاء الله. انا تاني كي كليتها حبيتها بزاف بزاف، بنتها مغايرة على اللي موالفه نديرهم، عجبتني بزاف بزاف بال goût تاع ال citron، و vraiment جات مشربه قلت لكم حتى للفم، حتى للقلب. درتها لوليدي ان شاء الله طوال العمر. انا متعوده اني ندير la pâtisserie في الدار، باشكال مختلفة، بالذوق مختلف. هاد الخطرة سيتها بال citron، كان عندي شحال ما درتهاش بال citron، قلت نديرها له، وان شاء الله ربي يطول في عمره في عمر كامل وليداتكم. ماذا بيا تجربوا الوصفة، راهي محطوطة في القناة، ما عنديش بزاف ملي درتها، تقدروا تشوفوها وشوفوا كيفاش مشبحه، شوفوا كيفاش vraiment بنه كيما يقولوا بنه وهمه، الديكور تاعها شباب والبنه ما عندي ما نحكي. جربوها بهذه الطريقة وتشوفوا كيفاه، وان شاء الله نعاود لكم واحدة اخرى ان شاء الله. هذه كي قعدت لي des morceaux هكذا كي صبحنا مع الصباح، بالاربعة شربنا بها حليب، vraiment ما شاء الله ما تتشبعش، قد ما تقولي تزيدي تعاوديها وتعاوديها وتعاوديها. ان شاء الله الا درتوها بصحتكم، ونشكركم bien sûr على الدعم تاعكم في القناة. شوفوا هنا راني نوري لكم فيها كيفاش مشربه للداخل، بهذاك ال jus تاع l'ananas، هذاك jus تاع l'ananas بالتشينه، والداخل فيها الجوز وفيها تشينه. تشينه اللي ما يعرفش الدول العربية هي البرتقال، vraiment بنه بنه وخلاص. المهم ان شاء الله تجربوها، راهي قلت لكم في القناة محطوطة. بعد ما جوزت هذيك الصبيحه، هذاك الوقت القليل هذاك مع الحليب pâtisserie، تعرفوا الوحدة تغسل معناتها، درت الفطور وان شاء الله نوريكم واش درت عشاء. في الفطور، درت جواز تاع الخرشف. كاين وصفات تاع الخرشف في القناة، mais هادي درتو شغل جواز، البطاطا درتها لداخل، قليت bien sûr البصل مع هذاك الدجاج، بصل هنا مرابي مع الدجاج مع حبيبه طوماطيش، قليتهم منيح مع الزيت bien sûr. كيما راكم تشوفوا هنا درت نص تاع صدر مع شوية طراف واحد اخرين تاع الدجاج، كيما قلت لكم قليتهم منيح. وهنا دوك ندير لهم les épices. درت لهم الملح، فلفل كحل باينين، درت العكري باش تجي الماكلة شوية حمراء، درت العكري، درت شوية قرفه، ودرت هنا الكركم. حبيت ندير، انا ماشي موالفه ندير الكركم في الخرشف، ماشي دايما، بصح، اليوم حبيت نديره بالكركم. الكركم كما تعرفوا مليح بزاف للعظم، surtout كي تخلطوه مع الفلفل الكحل. قليتهم مليح، درت لهم، bien sûr من بعد كنت غليت الخرشف entre-temps، نسبق فيه هو الاولاني، نقية مع الصباح نحطو يغلي، ومن بعد باش نطيبو. كيما راكم تشوفوا حطيت الخرشف يغلي، مع هذيك la sauce rouge هذيك. كيما تشوفوا، رميت كامل la quantité اللي نحبها تاع الخرشف، و bien sûr نمرق. كي تمرقوا ديروا الماء ماشي معمر بزاف بزاف. دوك تشوفوا la quantité اللي درتها. هنايا راح نحط البطاطا لداخل صافي. واش درت؟ يلحق الماء للدجاج كي نكون باش نقليها، الماء تحت الدجاج. هاولي كيما شفتوا خلطت كلش، كيما قلت لكم خرشف راهو طايب déjà في الماء. وهنايا c'est bon، وجدت البطاطا قشرتها، و bien sûr نحطها هنا معاكم. كي طيب البطاطا، نغلقوا عليها bien sûr 9 دقائق ولا 8 دقائق قسم يطيب الدجاج والخرشف والبطاطا مع بعض، ونحلوها ان شاء الله بصحتنا. في العشاء هذا درتوه للفطور bien sûr. كي قعد لي شوية من الخرشف bien sûr بالدجاج. خليت bien sûr حق الغايبين يعني في الدار. في العشاء زدت غير هكذاك سلق sauté، حاجة يعني سهلة، وزدت له غير مقلة بطاطا. واش نقول لكم في الاخر يعني تاع la vidéo، فضلا وليس امرا ماذا بيا تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس باش تلحقكم كل جديد، و bien sûr تبارطاجيو la vidéo باش تدوا الاجر معايا. ما تنساوش هاد يعني la recette، هذه الوصفة تاع السلق كيف كيف راني حطيتها، ما عنديش بزاف ملي درتها، يعني رجعوا للقناة تشوفوا كيفاش درتها. هاد السلق ما راهوش مغلي، شوفوا كيفاش درتو، يعني ماهوش مغلي من قبل، درتو هكذاك خضر ومغسول bien sûr محطوط. شوفوا في القناة واش درت فيها، و bien sûr باش تعودوا ديروا الوصفة في الدار نتوما البنيتات. وان شاء الله نقول لكم شكرا على الدعم تاعكم، شكرا على الاشتراكات هذوما اللي راهم يعني يشتركوا من جميع يعني الدول. نتشكركم ونقول لكم ربي يعطيكم الخير، وماذا بيا ما تنساوناش بالدعاء بالشفاء العاجل لي ولأهل بيتي إن شاء الله، ولكم كما قلت لكم أضعاف مضاعفة إن شاء الله. وإن شاء الله نكملوا الفيديوهات القادمين إن شاء الله مع تحضيرات رمضان إن شاء الله. وما تنساوش صوموا، رانا في شعبان. سلام.